قاع الهرم هو المستهلك، ان كل شيء رابح الا المستهلك اللي خاسر. بنادم ما عمرو ما عارف شي حاجة على الماطر، يلا كتلقى خدام موطور ب4 شهور 5 شهور كيولي كيفهم وتا هو باغي يشرح deux places. انا ما غنعمرش الموتور في الطريق، انا كنقول لك في البداية ديال الطلعة غنحبس الموتور ونركب معايا واحد بحال الناس اللي كيكونوا دايرين auto-stop وغنحاول نطلع الموتور 110، غيطلع ليا بصعوبة كذا. فاش كانوا الناس ديال كازا بوحدهم اللي كانوا كيعانيو، كانت بوحدهم عندهم الحمله، زيد عليها شي ناس ما فاهمينش اصلا شنو داير، سرهم كيطيروا بالماطر، كذا كذا. متفق مع كاين اللي كيطير وبزاف، ان واحد الفئة ديال ما ناضجاش في عقلها. ما غنهضروش على العمر قد ما غنهضروا على الوعي ديال بنادم، ما واعيش بالخطوره ديال داكشي اللي كيدير. حنا كنهضروا على الناس اللي باغيين يتحركوا بالماطر، اللي عندهم عشق ديال الماطر، السفر كذا، ال trip، الدوران، كيخرج الدراري بزاف بالماطر، كيسافروا، كيخرجوا يشوفوا بلايص جداد. اصلا باش تعشق الموتور، كاين اللي كيقول لك كيبقى موتور كيبقى عام موتور. متفق معاك، موتور ما كيبقاش موتور. شنو متفق معاك؟ الله يهديك، موتور ما كيبقاش موتور. اسمح لي، لما كنتيش عندك كما خلاوها المولع بالماطر ما عندك والو. عاوتاني هيت بوحدو، كاين اللي مولع بالبيكالات، كاين اللي مولع بالطوموبيلات، كاين اللي مولع مثلا بالحمام. الناس كله وعشقوا فين. واحد النسبة اللي كنعتبروها ان مخلطين فيها les générations، سوا كبير سوا صغير، كتلقاهم شوية كيطيروا باسلين بريباريو الموتور. كاينين واحد الفئة عاوتاني كيشفروا به، كاين واحد الفئة كابراجات وداك التخربيق في بلايص اللي شوية فيهم الناس، فيهم عيالات كبار، دراري صغار كذا، كيتمديز بالموتور مكسيري كيكابري. هادو متفق معاهم ان من هذه الناحية متفق على ان ال préparation. ولكن كاين عاوتاني واحد الفئة اللي تقريبا راه جد جد كبيره، منهم ناس كبار، منهم الطبقة العامله، ان بنادم كيهز موطور عاد باش عاوتاني كاين الناس اللي كيليفريو به، حتى هما كيخدموا به، كتلقاه هاز عائله. كاين كما قلت شحال هادي كتلقى راجل انه خدام في اي مهنة بدون ذكر الاسماء، انه خدام بالموطور، كيهز عليه ملي كيسالي في العشية الخدمه، كيجي باقي كتريكوردي الكاميرا، ملي كيجي في العشية انه كيهز وليداتو، كيهز مرتو بالموطور، كيهز ولدو ولا بنتو، كيهز مرتو، كيهز امو، كيهز خوه، كيمشي يخرج يبدل الجو. انا ملي غادي تجي وغادي تبريباري ليه، تجي تحيد ليه الموطور وتقول ليه لا دير 49 اللي هي قانونيه، علاش من الاول ما كانتش قانونيه؟ في الاول كانت قانونيه. هذا هضرنا بلا ما نعاودوا نفس الموضوع. اللي بغى الفيديو راه غيلقاه، ما عرفتش واش هنا عاوتاني ولا هنا، المهم غادي نعاود غنحط ال lien ديالو في ال description اللي بغى يدخل يتفرج في الفيديو اللي déjà هضرت عليه. وكنعاودوا نرجعوا لصحاب المحلات، نعاودوا نرجعوا لصحاب المحلات. كيف يعقل دابا انا ديرني حمق، انا حمق غادي نجيب موتور غندخلو من الديوانه 49، غندخل ليه pièces ديال rechange 125 باش نبيعهم مع الموتور في المحل. نهضر على les vendeurs دابا، ما كنهضرش على الناس اللي كيخدموا بالماطر، نهضر على الناس. اما ال cycliste حتى هو الله يحسن العوان، راه غتجيب ليه موتور حتى هو داك هو طريقه الخبز ديالو، غتجيب ليه موتور قول لي ركب لي حتى 6 الشاكمات، ركب لي حتى 6 الماكينات يركبهم لك، حيت انت غتخلصو وغيأدي واحد العمل، عمل مقابل مبلغ مالي معين. حنا كنهضروا على الناس اللي غادي يدخل لي انا pièces rechange 125 وكاينه 135 وكاينه 150. هادشي اللي انا كنت باقي عاقل عليه، حيت انا ما بقيتش كنتفرج نهائيا وبعدت من بحال ما شفتوا والو الدراري، ما بقيتش كنتفرج في les vidéos ديال الماطر، حيت كندخل غير كنتنيرفا وكنتعصب. بنادم ما عمرو ما عارف شي حاجة على الموطر. يلا كتلقى خدا موطور ب4 شهور، 5 شهور، كيولي كيفهم وتا هو باغي يشرح. لا، وال préparation، بنادم خصو يدوز permis، خصو كدا. انا هادي حنا متفق معاك. انا الا كنت باغي نسوق 125، غنمشي اخويا ندوز permis ونسوق 125 قانونيه، ولكن 110 راه كنعتبروا انه موطور راه ما كيجريش. واش موطور انا غادي نركب ليه موطور، غادي نركب ليه انا ماكينة 110؟ الموطور غنركب لي انا ماكينة 110 deux places وغادي نطلعو في شي طلعه، على سبيل المثال انا في سلا، نقولوا ديال عنق الجمل اللي كاينه في القرية اللي ما عرفتش تبان لكم من هنا وقع لهيه، اولا عين حواله deux places. انا ما غنعمرش الموتور في الطريق، انا كنقول لك في البداية ديال الطلعة غنحبس الموتور ونركب معايا واحد بحال الناس اللي كيكونوا دايرين auto-stop وغنحاول نطلع الموتور. 110 غيطلع لي بصعوبه، غيطلع لي الموتور بواحد 40 50، اما 50 راه والله ما غيطلع. خليني من بدل disque، دير هاديك دا، لا من هنا، لا بدل كربيراتور، لا كاينه واحد اللعيبة، غيبقاو يكذبوا عليك. كاين حتى شي حاجة من داك الشيء راه باينة. راه البيستون ديال ال 50 راه قد الغلاقه ديال الزيت، قد الغلاقه ديال ديك، عرفتي داك الماء سيدي عليه 33 ولا داك عين سايس 33، ديك الغلاقه الحمراء الصغيرة، هذاك هو البيستون. واش هذاك البيستون غيطلع جوج الناس في طلعه؟ حنا نقولوا الناس، نقولوا بجوجهم فيهم 140 كيلو، يعني كل واحد فيه 70 كيلو. اما راه كاين اللي هاز، نديرو حنا ما هاز معاك حتى حاجة، لا سخره لا حتى شي لعيبة لا شي سيكان لا حتى شي. 110 في الطريق مسرحه كتحط لك 80، كاين 76، كاين 80 على حسب ال rodage ديال الموتور. كنقولوا standard انك ما مبدل فيه حتى شي حاجة، ما م préparé فيه حتى شي حاجة. كنقولوا standard اللي غادي تجيبو غادي تبدل ليه السيلندر وتبدل ليه ال culasse وكذا. خليني من 110 طويلة و 110 قصيرة، نهضروا على 110 وصافي standard. ولكن 125 خويا من حقهم. 125 بغيتها قانونية غنمشي ندوز permis، بغيت موطور 200 غنمشي ندوز permis، بغيتو 250 250 غنمشي ندوز permis، بغيتو 300 نمشي ندوز permis. راه عاوتاني ال freinage، راه déjà قلت هاد القضية هادي، راه ما يمكنش انا عندي موطور ال freinage اللي مخرجين ليه. التليفون كيصوني، ما علينا، ماشي هذا، ها كاين تليفون اخر هنا. ما علينا. بالنسبة اش كنت نقول، بالنسبة لل freinage ما يمكنش انا موطور 110 ال freinage انه غادي يشد لي 49 وغيشد لي 110 ال freinage، ما يمكنش لي غندير لي ماكينة 180 هذيك دايطونه اللي كتباع، اولا غندير ليه ماكينة ديال غندير ليه ماكينة شي ماكينة اللي ما خرجاش للموتور فوق من الطاقة، فوق من الاستيعاب ديال الموتور، وان غادي الفرانات غادي يشدوا لي، راه ما يمكنش. نكونوا عاوتاني دويو علينا وجيو علينا. لا الناس القدام، ولكن ما تقصحوش الدرويش. باش انا نكذب عليكم، انا الموتور مابقاش كنهزو بزاف على قبل، ماشي على قبل الحملة، ولكن على قبل هاد الروينه هذه اللي ولات واللي جاي في قاع الهرم هو المستهلك، ان كلشي رابح الا المستهلك اللي خاسر. يكذب عليكم الكذاب. الطبقة الاخرى في الهرم هو المستهلك، هو اللي كياكل العصا. بلا لغة خشب. المهم هذا الفيديو الدراري حاولت نجاوب على شي تساؤلات اللي خفاف ظراف. مازال les vidéos كما قلنا، ما كاين les vidéos.